السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بداية أسبوع موفقة على الجميع، إن شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في أتم الصحة والعافية. كنقول لكم شكرا لكم بزاف على التعليقات ديالكم. أنا دابا الحمد لله صوتي ها هو شوية تسرح، بارك الله فيكم. وحنا في إطار الحديث على يعني الزكام وهاد الحملة هذه اللي ولا كلشي كيتشكى من العظام وكيتشكى من هكا من النزلة ديال البرد. غادي نشارك معكم أخواتي واحد الحيلة اللي أنا متأكدة إن شاء الله غادي تعجبكم، كيفاش تنقيو الجو هكا في داركم من البكتيريا والامراض، وفي نفس الوقت حتى الجيوب الانفيه ديالكم كتنقى. غادي نشارك معكم جوج طريقات وانتم اختاروا الطريقه اللي كتفضلوا. اول حاجه كتاخذوا اخواتي الاوراق او سميتو العشبه ديال الصنوبر. هاد العشبه هذه معروفه انها كتعقم يعني البيت. كتاخذوا اخواتي واحد الكميه ديال الاوراق الغار، كديروها لها من الداخل وكتبقاو تلويو بالخيط ولا باوراق، يعني من الاحسن اذا كان خيط ديال الخيش. عاوتاني كديروا هكا حبات ديال الورد، واحد شويه ديال زهرات الخطميه. هاد الزهره هذه معروفه انها مضاده للبكتيريا ديال الزكام وكذلك حتى البرد. واحد العود ديال القرفه وواحد شويه ديال البرتقال الجاف ولا الحامض الجاف. المهم نتوما وشنو عندكم. هذه الفكرة الأولى بالنسبة للأخوات اللي ما لقاوش يعني أشجار الصنوبر، مع العلم أنها متوفرة ما لقيتوش ديروا إكليل الجبل كما غادي نوريكم إن شاء الله في الطريقة الثانية. بالنسبة للأعشاب، هاد الأعشاب هذه معروفة أنها مضادة للزكام يعني والنزلات ديال البرد. كما قلت لكم إلا ما لقيتوش أوراق ديال الصنوبر كتاخذوا هذا إكليل الجبل متوفر، كديروا فيه أخواتي واحد الكميه قليله ديال المراميه كما شفتوا، حتى هي معروفه انها مضاده لنزلات البرد. وكتبقاو تلوي بنفس الطريقه ديال الطريقه الاولى. واحد الكميه ديال 3 حبات ديال الاوراق ديال الورد، واحد العود ديال القرفه، وكذلك واحد شويه من زهرات الخطميه، وواحد هكا واحد الدائره ديال عفوا ديال البرتقال المجفف، وهكا وشويه ديال الورد. غادي تخليو اخواتي هذا يعني سواء هذا ديال الصنوبر ولا ديال اكليل الجبل حتى كينشف، ومن بعد كتبقاو تبخروا به البيت ديالكم. كيخلي في نفس الوقت هو عباره عن معطر للبيت، وفي نفس الوقت كذلك معقم للجو. متاكده ان شاء الله غادي يرقكم وغادي تحسوا بواحد التحسن، واحد الرائحه. ما نعاودش لكم داك المزيج ما بين القرفه والورد والبرتقال وكذلك حتى اكليل الجبل والصنوبر. كما قلت لكم من بعد ما كينشف كتخلي واحد 3 ايام هكا تحت اشعه الشمس، ومن بعد كتبقاو تبخروا به البيت ديالكم. هذه حيله انا متاكده ان شاء الله بزاف منكم غادي تروقكم، ونتمنى ان شاء الله تجربوها. ودابا اخواتي غادي ندوزو للاعمال اليدويه. غادي نشارك معكم جوج فكرات ديال الديكور. الفكره الاولى عباره عن طابلو بمكونات جدا اقتصاديه، كما كتشوفوا الشكل ديالو اكثر من رائع. بزاف منكم اللي طلبوا مني هاد الاقتراحات هادو، ونتمنى ان شاء الله هاد الاقتراح هذا ديال الطابلو يعجبكم، على ما ان شاء الله نشارك معكم افكار اخرى. كتاخذوا اخواتي اول حاجه ورق عادي جدا كترسموا عليه اشكال ديال الفراشات. منين نقدروا ناخذوا الديزاين تقدروا تطبعوه غير من التليفون، او تقدروا كذلك هكا الناس اللي عندهم هوايه ديال الرسم ترسموا فراشات باحجام مختلفه. من بعد ما كتقطعوا داك الورق كتجيبوا واحد الكارطون اللي كيكون ذو جوده عاليه من الاحسن، وكترسموا عليه الفراشات ديالكم كما قلت لكم بالاحجام الصغيره حتى الكبيره. ومن بعد كتجيبوا هاد السكين هذا كتحيدوا الديزاين اللي ديجا قطعته غير عندكم يديكم. من بعد ما كتحصلوا على هاد الكميه هذه ديال الفراشات كتجيبوا اخواتي هاد السلك الرقيق. علاش؟ باش هكا نلويو الفراشات ديالنا بحال غتميل واحد شويه، حيت الا خلينا باش نتحكموا فيه كما بغينا، يعني نقدروا نلويوه للقدام ولا اللور. كما شفتوا تلصق عادي بالكولا، ومن بعد كترشوا عليه سبراي باش يزيد يتثبت. من بعد كتجيبوا العجين ديال الاكريليك وكتبقاو ديروا ليه غير يعني طبقه رقيقه بزاف باش يجي هكا الشكل ديالها بحال شويه رخامي. من بعد ما كينشف كديروا ليه الصباغه نتوما اللي كتفضلوا. انا غنشارك معكم بالشكل الذهبي وانتوما كيبقى لكم الاختيار. هذيك طبقه اولى بحال غنحيدوا ليها ديك الصباغه ديال العجين ديال الاكريليك، ومن بعد كناخذوا شويه ديال اللصاق، حيت هنا غادي نزيدوا ليه ان شاء الله الورق الذهبي باش يجي هكا الشكل ديالو اكثر من رائع. بزاف منكم سولتوني فين نقدروا نلقاو هذا الورق ديال الذهب. كيتباع اخواتي عند الناس اللي كيبيعوا مستلزمات الخياطه
وتقدروا كذلك اخواتي عفوا تلقاو عند المكتبات اللي كيبيعوا المستلزمات ديال الصباغه ديال يعني ديال الرسم، وتقدروا كذلك تلقاوهم حتى عند الناس اللي كيبيعوا يعني مستلزمات ديال الكتب والاقلام يعني في المكاتب الكبرى. كتبقاو هكا مستمرين من بعد ما كتلصقوا كتجيبوا فرشات وكتبقاو تفزقوها واحد شويه باش تحيدوا هكا الزوائد اللي كتكون لاصقه لكم في الفراشه. ومن بعد ما كتساليو كتجيبوا طابلو، سواء لقيتو الطابلو هكا ديال الام دي اف ولا الطابلو ديال التوب يعني العادي، كتصبغوا الطبق يعني الكوش الاولى والكوش الثانيه. كما كنعرفوا ان الام دي اف والتوب كيخصنا نديروا ليه جوج طبقات حيت التوب كيشرب، وانتم مهم كيبقى لكم الاختيار بغيتوه هكا داكن ولا خفيف على حسب اختياركم. بحال الشكل هنا اللي غادي نشارك معكم غادي ديروا ليه جوج طبقات. من بعد ما كينشف لكم كديروا هكا واحد الشكل تموجي بالكولا، ومن بعد كتلصقوا عليه هذا الورق الذهبي وكتجيبوا شيته كما خدمنا فراشه كنخدموا هذا الطابلو حتى هو. كتبقاو تمسحوا بالشيته اللي كتكون ناشفه كمرحله اولى باش تحيدوا الزوائد، عاد كتجيبوا الشيته اللي كتكون رقيقه باش تقدوا الديزاين. كتاخذوا هكا واحد الاناء اللي كيكون فيه شويه ديال الماء وكتبقاو تمسحوا دوك البقايا اللي كتكون لاصقه في الطابلو، ومن بعد كتجيبوا اخواتي اللصاق وكتلصقوا هاد الفراشات هكا، وهكا كيجي الشكل النهائي ديالها. تقدروا ديروه هكا في البيت ديال الاطفال ديالكم كيعجبهم بحال هاد لي ديسان، وتقدروا كذلك ديروه في اي ركن ديال البيت ديالكم على حسب اختياركم. تقدروا تختاروا نتوما اي نوع ديال الرسومات، ماشي مجبرين انكم ديروه على شكل فراشه، وكذلك حتى الالوان. وهكا كيجي الشكل النهائي ديال الاختيار الاول. نتمنى ان شاء الله يعجبكم وتجربوه علاش لا. الشكل الثاني غادي يكون يعني ديزاين عباره على اعاده تدوير ديال علبه قديمه. بشحال من مره كيكونوا عندنا دي بواط في الدار ما كنبغيوش نسيبوهم، ولا كيكون هكا الجوده ديالهم كتكون مزيانه. غادي نشارك معكم هذه الفكره كيفاش تقدروا يعني تجددوا منها في عوض ما تسيبوها. وكأول مرحلة يعني سواء كانت ديال الخشب ولا ديال هكا ديال الحديد، كتاخذوا اخواتي الكاغيط الحرش. يعني كمرحله الاولى كنديروا ليها الصنفره، يعني بحال غادي نملسوا ليها الملمس ديالها باش تجيو هكا تصبغوها ما تبانش لكم خشينه. غادي تاخذوا اخواتي البودره ديال الطلق ديال الاطفال والصباغه اللي نتوما باغيين تصبغوا بها البواطه ديالكم. كديروا كميه ديال الصباغه وكتضيفوا واحد المعلقه كبيره ديال الطلق ديال الاطفال. كتبقاو تصبغوا حتى هي غادي ديروها ان شاء الله جوج ديال ليكوش باش هكا تشد لكم مزيان ويجي داك الملمس ديالها كما قلت لكم بحال داك التراث القديم. هي جددناها ولكن بواحد الطريقه اللي كتبان ما جديده ما قديمه، وانتم ان شاء الله غادي تشوفوا الطريقه كيفاش. ومن بعد كتجيبوا هاد اللصقه هادي او تقدروا ترسموها. هادو كذلك حتى هما كيتباعوا اخواتي في المكتبات، وحتى عند الناس اللي كيبيعوا مستلزمات الخياطه والعقيق كيكونوا عندهم، حيت كاينين الناس اللي كيرسموا على الثوب حتى هما كتلقاو عندهم هاد النوع ديال الديزاين. كتلصقوها نتوما اكيد الرشمه كتبقى لكم على حسب اختياركم بهذه الطريقه. هذه باش كتعجبك كتكون فيها اللصقه، ومن بعد كتخدمي على خاطرك. اخواتي من بعد كتجيبوا العجين ديال الاكريليك. هذا فين تقدروا غادي نلقاو عند الناس اللي كيبيعوا مستلزمات البناء. كتبقاو يعني تعمروا ديك الرشمه بهذه الطريقه هذه، يعني الكوش ما خصهاش تكون غليظه بزاف. من بعد هكا ما كتساليو كتحيدوا ديك اللصقه عادي بهذه الطريقه هذه، يعني كيجي داك الملمس ديالها معمر بهذا الديزاين. من بعد ما كتساليو كتجيبوا عاوتاني الصباغه ديالكم وكتزيدوا ليها الكوش الثانيه بهذه الطريقه اللي كتشوفوا. من بعد ما كتنشف لكم الصباغه، بالنسبه لهاد الصباغه راه ماشي يعني لامعه، راه ماط. سواء بغيتو صباغه عاديه بالشتاء ولا سبراي، المهم خصها تكون ماط. كما قلت لكم الشكل ديالو خصو يكون ما قديم ما جديد. المهم دوك الاتات اللي كيكونوا عريقين وبحال هكا. من بعد اخواتي كتجيبوا هاد الصباغه هذه اللي بحال هكا ذهبيه ولكن ماشي كترش، غير على شكل بودر، وكتبقاو تصبغوا هذيك البلاصه ديال العجينه اللي يعني اللي صاوبنا. ومن ما تنساوش انكم دوزوا هكا على القناه ديال البواطه، وهكا كيجي الشكل النهائي ديالها. نتمنى ان شاء الله هذه الفكره هذه حتى هي تعجبكم وتطبقوها الا كانت عندكم هكا شي حاجه قديمه في البيت.
اقتراحات جدا بسيطه. نتمنى ان شاء الله اقتراحات فيديو اليوم، خصوصا الاقتراح الاول، حيت بزاف منكم انا متاكده الا ما كانش واحد غادي يكونوا جوج ديال افراد العائله اللي غيكونوا مصابين بالزكام، والله يشافي الجميع. وصلنا للنهايه ديال الفيديو، نتلاقاو اخواتي في فيديو جديد. السلام عليكم.